قصيدة ليش أجيك. نعم. تقول ليش أجيك، ليش أجيك وانت زارع لا تجين بكل درب ياخذني ليك. ليش أجيك وهذا حبل الوصل بيدي والعليه بس ستر ايدي وين هن آثار ديك. ليش أجيك وأنا بعدك قوة عايش وضعف سكتة هبل بيه وانت عايش أحلى عيشة وضعف واس طفل بيه. ليش أجيك حتى ذكرك يا نسيت وانا بعدك من اسولف عن ضواي شمس كنت انا بوجودك من رحت عنا انطفيت ومن اسولف على البواشي بكثر عشرتنا بشيت ومن نجيك خاف تتلقاني تصرخ ليش جيت وانا جاي وحاله صاير حال شاعر قضى عمره يبني بابيات القصيده وما قدر يبني له بيت. وخاف اجيك من تسولف فدوه حاضر ترفع حيطان الدليل تهزها كلمه لان حيطانه مشاعر وانت ما عندك مشاعر وادري ارد مكسور خاطر لان ادري من كثر ما موت شافت ماتت قلوب السواتر. وكل شدار مو فقط قلبك تبدل، تبدلت حتى الليالي اللي امنتها اسرار قلبه وراحت السوق الفضيحه وبسطت باول نهار. ولك كانت فرصه جيتي، لك كانت فرصه جيتي ومو مثل كل الفرص وقلبه بلبل طار ليك ورجع خايف بيك شمريحة قفص. وهاي هي المهم هسه انتهينا ونعرف ياه الحقيقة ونعرف ياه السراب وبعد أيس كل شي ما يعني لاسمك ولا أطيرا من يمرني بشارة وبساعة مصاب. بشارة وبساعة مصاب. الله، شكرا لك يا حبيبي.